دعوية تزهو بها أبهى وتشرق حولها الأنوار. يا أيها الشادي ترنم برهة، قم حي أبهى فالأفاضل زار. في هذا البرنامج أعيد وأقول أن الهدف هو مداخل، يعني إعداد مداخل كما ترون مداخل هذا المسجد، المداخل إلى علم اللغة العربية هي هذه المداخل الستة. وتحدثنا يوم أمس عن فقه اللغة وعن علم الأصوات، وفي المجلس السابق تحدثنا عن علم الصرف، وقد بينا أن علم الصرف كل ما كتبه العلماء في علم الصرف يمكن رجعه إلى قسمين: التصريف السطحي والتصريف العميق لا غير، وبينا ذلك بما يغني عن إعادته الآن. ننتقل إلى علم النحو. نريد أن نشخص السر في عدم نجاحنا في تعليم النحو لطلابنا، لا في التعليم العام ولا في التعليم الجامعي. لماذا أصبحت مادة النحو مادة معقدة وغير مرغوبة، مادة سيئة بالنسبة إلى كثير من الطلاب، مادة ترتبط في أذهانهم بذكريات أليمة؟ السبب في ذلك هو أن أذكركم بأن في فقهنا للغتنا العربية نتصور أن النحو هو حديث عن لغة أخرى غير اللغة التي نتحدثها الآن. يجب أن ينتقل تفكيرنا وقناعتنا من دائرة أننا نتحدث عن لغة عربية فصحى غير اللغة التي نتحدث بها، لأن اللغة التي نتحدث بها هذه اسمها لهجة عامية بعيدة كل البعد عن اللغة العربية الفصحى. يجب أن ننزع هذه القناعة من رؤوسنا ومن رؤوس أجيالنا على الإطلاق، لأنه لا يمكن المساواة بين ما يسمى اللهجات العامية في جزيرة العرب التي لم تستعمر وبين العامية مثلا في تونس أو المغرب. أنت لما تسمع العامية التونسية والمغربية، وقد جالسنا طلاب العلم هناك ورأيناهم، لا تكاد تفقه شيء، يعني معظم الكلمات تجدها فرنسية في المغرب وكذا. لذلك لا يمكن أن نحكم على العاميات حكما واحدا. العاميات داخل جزيرة العرب تختلف عن العاميات خارج جزيرة العرب. العاميات داخل جزيرة العرب هي أقرب ما تكون إلى العربية الفصحى. لذلك يجب أن نعلم أن هدف النحو هو ترميم اللغة التي نتحدث بها في حياتنا اليومية، هو إقامة اللغة التي نتحدث بها، لا أن نتكلف شيئا جديدا نأتي به. هذه المسألة الأولى، وهذه القناعة للأسف الشديد غائبة، وقد تحدثت عنها في حديثي يوم أمس عن فقه اللغة. الأمر الثاني، المعضلة الكبرى، هو أنه لا يوجد عندنا التخطيط الاستراتيجي. التخطيط الاستراتيجي يمكن أن يدخل في كل شيء. من ضمن التخطيط الاستراتيجي التخطيط اللغوي، يعني تدريسنا لا يقوم على خطة محكمة تستهدف تحقيق المقاصد، مع أن ديننا الإسلامي ربط الأعمال كلها بتحقيق ماذا؟ تحقيق المقاصد. لذلك علم مقاصد الشريعة خلاص المسائل مربوطة بمقاصدها. لذلك تخطيطنا اللغوي لا يعتمد تنفيذ هذه المقاصد. لذلك مثلا نجي ندرس الطالب في المستوى الأول المقدمات النحوية، ندرسها في المستوى الثاني المبتدا والخبر وكان وأخواتها وإن أخواتها ولا النافية للجنس، نجح فيها، جاء طلع للباب الذي بعده درسناه ظن وأخواتها ودرسناه المنصوبات، ونسينا الذي في الفصل. وهو يحتاج النحو لا بد أن يدرس كتلة واحدة. النحو لا بد أن يدرس كتلة واحدة، ولكن يدرس في المرحلة الأولى بشكل مبسط، شكل سطحي، ثم يتوسع فيه يتوسع فيه يتوسع فيه، ولكن دراسته تكون كتلة واحدة. لا بد أن يدرس النحو كتلة واحدة. مع أني مقتنع بهذا الكلام، إلا أن القيود في الجامعة مثلا تمنعني من تحقيق هذا. ربما أنجح مع طلاب المستوى الأول أن أرسم لهم صورة كلية للنحو، ولكن في الأخير سأدرسهم 5 أبواب، لأنها المقرر المنصوص عليه في البرنامج، وهذه مشكلة. لذلك يصل الطالب إلى المستوى السابع ونسي النحو الذي درسه في 6 فصول. والنحو شيء واحد لا يمكن أن يفصل، لأن المراد منه شيء واحد.
لذلك يعني أنا أعترف أن أنظمة الجامعات عندنا لا تسمح بتطوير آلية تقديم المقرر، ولا المفروض المقرر يقدم كتلة واحدة في المستوى الأول بشكل مبسط ثم يتوسع فيه وأيضا أن يراعى في ذلك اختلاف التخصصات. فمثلا حين يدرس النحو في كلية الشريعة غاية السعة الآن هو أن أتحدث في علاقة الحكم الشرعي بالمسألة النحوية أو اللغوية، وأن يدرس أثر المسألة اللغوية في الحكم الشرعي فأبدأ بالنحو صغيرا لكنه كتلة واحدة ثم أوسع هكذا حتى أصل إلى تحقيق جميع المقاصد المطلوبة من النحو. الحقيقة النحو كله يمكن رجعه إلى، أنا أعتذر ما أعددت شريحة للنحو لأنه ضاق وقتي بكتبها كتابة يعني. هذه الطريقة يا إخوان أكرر وأقول أنا لا أجرب أشياء جديدة، يعني هذه الطريقة أنا أقطع بإذن الله تعالى بجدواها لسبب واحد، أن كان يجتمع لدي مجموعة في جامعة أم القرى في معهد لتعليم اللغة العربية لغير الناطقين بها، فيأتي مجموعة من الطلاب من الدول العالم الإسلامي لتعلم اللغة في هذا المعهد، فاجتمع لدي مجموعة منهم من لا يتكلم اللغة العربية في الأصل وإنما يتعلمونها تعلما، وبعضهم يكمل الماجستير والدكتوراه ويعود داعية ومعلما في بلاده. اجتمع إلي مجموعة من هؤلاء وعلمتهم النحو بهذه الطريقة، وبدأنا دراسة النحو بورقة واحدة. المرحلة الأولى النحو كله في ورقة، وهي الورقة التي سأرسمها الآن. هذه الورقة يجب علينا أن يبدأ الطالب بحفظها، ثم بعد ذلك نبدأ في ماذا؟ نبدأ في التوسع، يعني كل طالب ونصيبه من العلم في هذه المسألة. لذلك سأرسم لكم هذه الورقة التي بدأت فيها أو بها في تعليم يعني غير العرب للنحو. فكيف لو أن الطلاب من العرب وقد نجحت نجاحا مذهلا ولله الحمد. درست في معهد تعليم اللغة العربية سنة واحدة، وكنت أدرسهم حسب مقررات الجامعة في الصباح وأدرسهم حسب ما أرى في المساء، أن يدرس النحو كتلة واحدة. النحو كله يعود إلى المعرفة الأولى، وهي أن نعرف أن الكلمة إما حرف وإما اسم وإما فعل، وهذا مدخل لجميع النحو. طبعا وأنا قلت لكم أن المآسي التي تؤسس لفشلنا في تعليم النحو أن الطالب ربما تخرج من الجامعة ولم يتقن هذه المرحلة، فكيف بقية المراحل؟ طبعا نحن قلنا إن مسألة إتقان هذه المرحلة هي مسألة جوهرية جدا. العجيب في المسألة يعني هذا التقسيم الذي ابتدعه سلفنا رحمهم الله تعالى، وبدأت بها جميع كتب النحو ابتداء من كتاب سيبويه انتهاء بآخر كتاب، عزلناها عما بعدها، في حين أن النحو كله عائد إليها. النحو كله دون استثناء عائد إليها. حين نفرق بين الحرف والاسم والفعل يجب أن يفرق دارس النحو أن طبعا المراد هنا بالحرف حرف المعنى وليس حرف المبنى. ليس المراد ألف باء تاء ثاء جيم، هذه حروف هجاء لبناء الكلمات، وإنما المراد الأحرف التي يعبر بها عن المعاني مثل حروف الجر وحروف العطف إلى آخره. هذه الأحرف يجب أن نتعلمها بهذا الشكل. الذي أفعله الآن ليس شيئا جديدا، الذي أفعله هو إعادة ترتيب، إعادة تقديم، إعادة تأطير المعلومة السابقة، وهذا هو دور العلماء. أما النحو والصرف فبعد القرن الرابع اكتمل، ولكن العلماء كيف برزوا بعد القرن الرابع؟ في طريقة ماذا؟ طريقة تقديمه وعرضه لطلاب العلم. لذلك نقول الحروف كلها لابد أن تقسم إلى قسمين: حروف معاني عاملة، وحروف معاني، أنا أقتصر على أساس السبورة تكفي بس، وحروف معاني غير عاملة. لاحظوا أن نقسم هنا تقسيم على أساس نحوي، لأن إذا عرفنا الحروف العاملة أثناء ممارسة الإعراب قبل أن تنتقل عن الحرف تعطيه عمله، تعطيه حقه. طبعا هذه الأحرف العاملة
نقسمها إلى أحرف عاملة، لأن النحو كله يقوم على نظرية العامل والمعمول. فهذه الأحرف العاملة. إذا نحن نعيد الآن ترتيب النحو، بدل ما نقدمه 4 أبواب في المستوى الأول و4 أبواب في المستوى الثاني و4 أبواب، يدرس بهذا الشكل، بهذه الطريقة، كتلة واحدة. الأحرف العاملة تنقسم إلى أحرف عاملة في الأسماء، وإلى أحرف عاملة في الأفعال. نجد أن الأحرف العاملة في الأفعال تنقسم إلى قسمين: أحرف تعمل في الأفعال النصب، لذلك نقول الأحرف الناصبة، وعندنا الأحرف الجازمة. خلاص أغلقنا هذا المسلسل من التقسيمات، خلاص هذا المدخل. بقي الآن التفريعات. هنا بقي التفريعات، وهو أن نعد الحروف حرفا حرفا، وأن نضرب لها الأمثلة من كتاب الله ومن شعر العرب ومن غيرها. ثم نأتي إلى الأحرف العاملة في الأسماء، فنقول أحرف تعمل عملا واحدا، الأحرف ذات العمل الواحد، والأحرف أحرف ذات عملين. سنجد الأحرف ذات العمل الواحد هي الأحرف التي تعمل الجر، وسنجد الأحرف ذات العملين هي الأحرف التي تسمى الأحرف ماذا؟ الناسخة. طيب خلاص أغلقنا هذا الباب. بقي عندي أحرف غير عاملة، ليس لها عمل ولكن لها ماذا؟ لها معنى. كلها لها معاني، لكن هذه بالإضافة إلى المعنى لها ماذا؟ عمل. فهذه الأحرف تعد عدا فقط. فنقول عندنا حروف تؤدي معنى العطف، وعندنا حروف تؤدي معنى التوكيد، وعندنا حروف تؤدي معنى النداء، وعندنا حروف تؤدي معنى التحضيض، وعندنا حروف تؤدي، فقط يؤتى بها لتأدية المعاني ولا أثر لها على الجملة. لذلك الآن حضر محمد، أردت أن أضيف إليها معنى النحو مثل الملح والبهارات على الطعام. حضر محمد، تريد أن تضيف إليها معنى النفي، ضع ماء، فقل ما حضر محمد. النفي من أين جاء؟ من ماء قطعا، بدليل أن إذا شلناها، إذا أزلناها زال النفي، فنسميها حرف معنى، يعني الحرف الذي أتي به لتحقيق هذا المعنى الذي هو معنى النفي، وهكذا. بهذا نكون قد أغلقنا الحروف، خلاص انتهينا. طيب من ناحية إجرائية اللي هي مسألة الإعراب، معضلة المعضلات، مسألة الإعراب. الآن إذا أردت أن تعرب أي حرف قل حرف، جب المعنى مبني لا محل له من الإعراب. لذلك قضية الإعراب الآن صارت إكمال فراغات، حرف فراغ مبني لا محل له من الإعراب. إذن مسألة الإعراب هي مسألة إجرائية تنبني على هذه المسألة. فإذا كنت تعرب حرف جر تقول حرف جر مبني لا محل له من الإعراب، حرف نداء مبني لا محل له من الإعراب، حرف تحضيض مبني لا محل له من الإعراب، وهكذا. بدل ما نشتت الحروف نشتتها، فتجد حروف الجر تدرس في باب حروف الجر، وتجد النداء تدرس حروف النداء، ثم تأتي إلى في المستوى السابع في الجامعة في إعراب الفعل المضارع تدرس حروف النصب وحروف الجزم. تشتتت، تجمع الحروف في مكان واحد وبين عملها. خلاص انتهينا، أغلقنا هذا الباب الذي هو باب الحروف. ننتقل بعد ذلك إلى الفعل. الفعل كيف يجب أن يقسم؟ يجب أن يقسم قسمة ذكية، قسمة تخدم طالب العلم، بحيث أن الورقة هذه التي بين يديه تكون دليل يستطيع أن يستخدمه في إعرابه. الفعل يجب أن يقسم إلى مبني وإلى معرب. ليش؟ أساس إذا جاء يعرب يقول فعل مبني، ثم نأتي إلى معرب هذه، فنقول ترى معرب تعني مرفوع أو منصوب أو مجزوم. الآن طالب العلم يستطيع من خلال هذا التقسيم الذي حفظه أن يمارس الإعراب، يجري الإعراب. لذلك يقول فعل مرفوع، فعل منصوب، فعل مجزوم، أو فعل مبني. ثم نبين بعد ذلك الأفعال المبنية من الأفعال المعربة، فنعلمه أن الفعل الماضي
مبني 100%، وبإجماع العلماء، وأن فعل الأمر مبني 100% بإجماع أهل البصرة. طبعا أهل الكوفة لهم رأي في فعل الأمر. وأن عندنا الفعل المضارع ولكن نضبطه باسم، هذا الاسم دائما أقوله لطلابي فيتقنوه، ذو النونين، مثل ذو النورين، ذو النونين. الفعل المضارع ذو النونين مبني، الذي اتصلت به نون التوكيد أو نون النسوة. خلاص عرفنا أن هذه الأفعال الثلاثة يقال في إعرابها فعل مبني. ثم نقول على تبدأ الآن التفصيلات هنا، أن نبين علامة البناء بعد ذلك. فيما عدا ذلك فالفعل إما مرفوع أو منصوب أو مجزوم. انظروا هذا الجدول متكاتف. إذا جيت أدرس النصب فسأقول له تحكم على الفعل بأنه منصوب إذا سبق بأداة من الأدوات الناصبة، وتحكم عليه بأنه مجزوم إذا سبق بأداة من الأدوات الجازمة. إذن النحو الآن أصبح في خارطة أمامك، يمكن أن تستوعبها وأن تنظر إليها كما تنظر إلى ساعتك. لذلك العلم يبدأ من هنا، من النظرة الكلية. النظرة الكلية أولا تنطلق من الكل إلى الجزء، لكن الذي يحصل في تعليمنا شو؟ دراسة أجزاء دون أن ننظمها حتى في الأخير في كليات. درس الحروف الناسخة كان وأخواتها إن وأخواتها، نأخذها حبة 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 حبة، خذ الوثيقة وتوكل على الله. لذلك أنا ما ألوم الشيخ الشنقيطي، يقول يسأل أحد طلابه يقول ألا وقول الزور ألا وشهادة الزور، فيقول ما الفرق بين قول الزور وشهادة الزور؟ قال أين تدرس؟ قال في الجامعة الفلانية. قال في أي مستوى؟ قال في المستوى السابع. قال شهادة الزور هي التي ستحصل عليها بعد فصل. بعد فصل يقول هي اللي بتاخذها بعد فصل، هذه شهادة الزور. مشكلة يعني حين يتخرج الطالب ولا يتقن تخصصه، مصيبة. انتهينا الآن من الأفعال ومن أحرف المعاني. هذا هو المخطط الأول. طبعا فيه تفصيلات أشرت إليها هنا. أيضا عندنا تفصيلات أن سنقول فعل مرفوع وعلامة رفعه، فعل منصوب وعلامة نصبه، فعل مجزوم وعلامة جزمه. فهذه ذيول توضع في أماكنها إن شاء الله تعالى. بقي عندنا الأسماء. الأسماء يا شباب يعني للأسف الشديد أن عقدنا إعرابها تعقيد عجيب، مع أنه يمكن أن تتقن بالطريقة التي ترونها بعد قليل إن شاء الله تعالى، بإتقان الفوارق بين المعاني النحوية. ما الفرق بين بدل؟ إيش معنى بدل؟ المشكلة أن ظلمنا النحو وظلمنا الخليل رحمه الله، لأنه والله وضع مصطلحات يعني تدل على عبقرية فذة، لأنها أتى بمصطلحات قريبة. المراد بالبدل إذا نزلت القلم هذا وأخذت هذا القلم بدله، هي بهذا المعنى، شيء بدل شيء، قطعة غيار يعني، شيء بدل شيء. لذلك مصطلحاتها قريبة جدا، ولكن عقدناها وأبعدناها عن ذهن طالب العلم مع أنها قريبة جدا. فيدرس الأسماء بهذا الشكل. نقسم الأسماء إلى اسم مبني، والاسم المبني نقسمها إلى قسمين: مبني بناء لازما، ومبني بناء عارضا. طبعا حين نتحدث عن البناء العارض سنتحدث عن أمرين فقط، وحين نتحدث عن البناء اللازم فسنتحدث عن 8 أنواع، ومع التفصيل 10 من الأسماء المبنية بناء لازما. خلاص تعرف أنها مبنية، انتهى خلاص، مبني يعني لا يتغير، هو يعني كالبناء ثابت، لا يمكن التحكم أو التلاعب بشكله. ثم بعد ذلك يبقى عندنا الاسم المعرب. الاسم المعرب، الاسم المعرب ينقسم إلى 3 أقسام: معرب مرفوع، ومعرب منصوب، ومعرب مجرور. ماذا بقي بعد ذلك؟ بقي بعد ذلك أن تعرف المرفوعات والمنصوبات والمجرورات، وأن تفرق بينها تفريقا واضحا على النحو الآتي. المرفوعات يجب أن تعرف أن المرفوع في الجملة الفعلية هو الفاعل أو نائب الفاعل.
والمرفوعات في الجملة الاسمية المبتدأ والخبر، والمرفوعات في الجملة المنسوخة هو اسم كان وخبر إن. انتهينا. طبعا التفريق بين هذه المعاني سأتحدث عنها بعد قليل. يجب أن تعرف أن عدد المجرورات، إذن عرفنا أن المرفوعات كم؟ 6، منها الفاعل ونائب الفاعل في الجملة الفعلية لا تختلط بغيرها، يعني أساسا في الجملة الفعلية، والمبتدأ والخبر في الجملة الاسمية، وهذه في الجملة المنسوخة. طيب، المجرورات عددها 2، المضاف إليه والاسم المجرور. لاحظوا معي أن حين نتحدث عن الاسم المجرور فنقول وهو الذي سبق بحرف جر، وحين نتحدث عن المنسوخ فنتحدث عن أنه سبق بحرف من الأحرف ماذا؟ الناسخة. بقي عندنا المنصوبات وهي أكثر الأسماء ورودا. المنصوبات يا إخوان تعود إلى قسمين لا ثالث لهما. المنصوب إما أن يكون مفعول وإما أن يكون شبه مفعول لا غير. المفعول يا شباب، شوفوا المفعول، يعني قسمة الخليل المفعولات قسمة ذكية جدا، لذلك كلها اسمها مفعول، 5 أشياء كلها مفعول. ولكن قال عندنا مفعول به ومفعول له ومفعول فيه ومفعول معه ومفعول مطلق. ما عمرنا فكرنا إيش معنى مفعول مطلق. هو مفعول مطلق لأن المفعولات الباقية هذه يمكن أن نسميها المفعولات ليش؟ المقيدة. كيف المفعول؟ شوفوا أي واحد الآن نتخيل فعل حدث، مثل حدث أب يضرب ولده، تمام؟ الفاعل الآن هو الأب. المفعول به يعني الذي وقع به الفعل من هو؟ الولد. إذن هذا الفعل فيه مفعول به. هل يمكن أنه ضربه خارج الزمان والمكان؟ هل يمكن أن يقع فعل خارج الزمان والمكان؟ أفعال المخلوقين كلها مؤطرة بزمان ومكان. فقال المكان، إذا كانك تبغى تعبر عن المكان اللي وقع فيه الفعل فهو مفعول فيه، يعني الذي وقع فعل الضرب فيه. فنقول ضرب الوالد ولده أمام المسجد، إذن صارت أمام المسجد الآن. هل تعبر عن المفعول الذي وقع به الفعل ولا المكان الذي وقع فيه الفعل؟ نسميه مفعول فيه بهذه البساطة. بعد العصر، ضربه أمام المسجد بعد العصر، صارت بعد العصر هذه ما علاقتها بالحدث اللي هو الضرب؟ زمان. إذن نقول مفعول فيه لأنه فعل في هذا الزمان. طيب، ليش ضربه؟ تأديبا له. ما علاقة التأديب بحدث الضرب؟ علة. إذن هو مفعول له، يعني فعل الضرب لأجله. إذن المعاني اللي وضعها الخليل هي قريبة، جينا فابعدناها وعقدناها. هو الحدث وقع بشيء، هذا نسميه مفعول به. وقع في مكان، هذا نسميه مفعول فيه. وقع في زمان نسميه مفعول فيه. وقع لعلة، هذه العلة نسميها مفعول له أو لأجله. الحدث دائما المفعولات تدور حول الحدث. يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق. لماذا؟ حذر الموت. إذن إيش إعراب حذر الموت؟ طيب، لو قدمنا النحو بهذه السهولة هل يمكن أن يخطر على بال طالب علم أن حذر مفعول به أو أنها زمان الفعل أو مكانه؟ يستحيل، لأن البون شاسع. لكن لماذا نقع في الخطأ؟ لأننا ندرس المفعول به في المستوى الثاني وندرس المفعول المطلق في المستوى الخامس. شيء طبيعي أنه يظن أن هذا غير هذا، هذا غير هذا. طيب، ضربه بعد العصر
تأديبا له نقول ضربه وجدار المسجد. هل هذا يعني أنه ضرب الولد وضرب الجدار ولا بجانب؟ فنقول مفعول معه، لأن الضرب وقع في معيته، وقع في معيته. بعدين ضربا غير مبرح. ضربا هذه ما تقدر تقول أنها المفعول به، وليست زمان الفعل، وليست مكان الفعل، وليست علة الفعل، وليست مصاحب الفعل، ولكنها الفعل نفسه. ما الذي حدث في الأخير؟ بعد هذا كله ما الذي حدث؟ ضرب. لذلك قالوا مفعول مطلق، لأنه هو. لذلك قل ينسفها ربي نسفا. ينسفها، ما الذي سيقع من ينسفها؟ نسفا. لذلك قالوا هذا مفعول مطلق، لأن الهدف منه تأكيد وقوع الفعل، فهو مفعول مطلق. خلاص انتهينا من المفعولات. المفعولات لو أنها تدرس كتلة واحدة مع مجموعة أمثلة خلاص يستوعب الفارق بينها، ثم يدرسها مرة ثانية الفصل القادم، ولكن بشيء من التوسع، لأن نصل إلى المستوى الثامن نقول ما الفرق بين أن أقول أنا قاتل زيد وأنا قاتل زيدا، وأيهما إقرار. يعني لو أنت قاضي وجاك واحد فيه مقتول، وجاء واحد قال أنا قاتل فلان، ولا قال أنا قاتل فلانا، فأيهما إقرار؟ نصل إلى هذه الدقة في مرحلة متأخرة، فنعرف أنه إذا قال أنا قاتل فلان فهذا إقرار، انتهى، القتل وقع وانتهى. لكن إذا قال أنا قاتل فلانا فإن هذا تهديد ووعيد، يعني هذاك لا زال حي ولكنه يتوعد بقتله. لذلك يجب أن يسير النحو بهذا الشكل، يعني يبدأ به كتلة واحدة ثم يتوسع فيه على هذا النحو الذي ترونه. ما هي أشباه المفعولات؟ أشباه المفعولات الحال شبه مفعول، والمنادى شبه مفعول، والمستثنى شبه مفعول. الحال والمنادى والمستثنى والتمييز، هذه أشباه المفاعيل. بل إن بعض العلماء يعني سمى المستثنى أدخلها في المفاعيل. يعني نحن الآن إذا قلنا حضر الناس الدرس إلا عليا، علي هذا ما علاقته بحدث حضور الدرس؟ قال مفعول دونه يعني فعل الفعل دونه، قال بدل ما نسميه مستثنى نسميه مفعول دونه. فسجد الملائكة كلهم أجمعون إلا إبليس. إبليس إيش علاقته بالسجود؟ السجود مفعول دونه، يعني مستثنى وهكذا. لذلك هذه المفعولات. بعدين تحت كل واحد من المرفوع والمنصوب والمجرور نضع عنوان واحد ونقول ماذا؟ ليش؟ التابع. فنقول تابع المرفوع وتابع المنصوب وتابع المجرور مجرور، وينتهي النحو بهذا الشكل. هذه هي الخارطة الكلية للنحو، يجب أن تدرس في المستوى الأول بهذا الشكل مع أمثلة، فقط أمثلة يفرق فيها بين هذه المعاني المختلفة. اهدنا الصراط، الصراط مفعول به، لكن ما علاقة المستقيم بالصراط؟ هل وصفه ولا أبدل منه ولا وصفه؟ فنقول وصف الصراط بأنه مستقيم، إذن هي صفة. الصفة شخصيتها غير مستقلة، هي شخصية تابعة. ما دام الصراط منصوب هي أيضا منصوب، فتدرس بهذا الشكل. طبعا التوابع قسموها إلى 4 أقسام، فقالوا الاسم المعطوف والتوكيد والبدل والصفة. لذلك النحو فيما أرى، والله سبحانه وتعالى أعلم بالصواب، ولكن هذا ما جربته ورأيت نجاحه بعيني، أن إذا درسنا النحو بدأنا بهذه الورقة الواحدة، ورقة النحو كله في ورقة واحدة، ثم نبدأ في توسيعه ومن خلال التطبيق. وأذكر حين درستها لطلابي غير العرب في مكة أن طبقناها على سورة الكهف كاملة، يعني انتهينا من سورة الكهف، كنت أشرح لهم في إحدى القاعات في المساء، يعني مع نهاية الدورة وتطبيقها على سورة الكهف كاملة، كانت لأنهم يحفظونها، ما نحتاج يعني إلى أن نحضر الآيات وكذا، خلاص يقرأ من ذهنه ويحلل ويعرب وكذا. كانت الأمور
يعني واضحة. طبعا أقول أنه لا زال هناك بعض التفصيلات، لكن نبدأ بهذه الورقة ثم نبدأ في التفصيل بعد ذلك، فيكون النحو بهذا الشكل من العلوم الماتعة المحببة إلى النفس، التي يعني يمكن أن تستثمرها وأن تقرأ في القرآن الكريم، تتدبر وتستطيع أن يعني تتأمل لماذا هذه نصبت، لماذا هذه كذا، وتوظف النحو في تدبر القرآن الكريم وتأمل آياته. بالإضافة إلى أن يعني وأنا رأيت كثير، ولا سيما في مكة الحقيقة، يعني كثير ممن كانوا يكتبون الشعر العامي يعني بعد أن أتقنوا النحو تحولوا إلى كتابة الشعر الفصيح، ومنهم من أبدع، بل ومنهم من حصد جوائز. هنا في أبها درس عندي طالب اسمه محمد القرني، هنا في أبها في كلية اللغة العربية، وكان ينظم ومغرم بالشعر العامي وشعر العرضة وشعر الرد، وآتاه الله يعني. ثم بدأ يعني بعد ما فهم النحو يحاول أنه يكتب الشعر الفصيح. في مسابقة نادي جدة الأدبي التي قبل أسبوعين أخذ أحد المراكز الثلاثة الأول، والله ما أدري هل هو الأول أو الثاني أو الثالث، مع أنه ما كان يكتب، لأن الشعر موهبة يتم. لذلك للأسف أن المفاسد التي ترتبت على تعقيد النحو أدت إلى أنه خسرنا كثير من المواهب في الإلقاء وفي الإنشاد وفي نظم الشعر وقرضه. طبعا هذا هو ما أراه. أعيد وأكرر أن هدف هذا البرنامج هو وضع مداخل، فهذه المداخل إلى علم النحو. أما تفصيله فإنه في حاجة إلى مزيد من الوقت والدروس. أكتفي بهذا القدر في ختام هذا المجلس الرابع، وبقي لنا يوم غد إن شاء الله تعالى مجلس بعد العصر نتحدث فيه عن علم من أخطر العلوم وأهمها، وللأسف الشديد أنه يعني لم يعطى حقه، ليس في أذهان أصحابه وإنما في أذهان الأجيال. لذلك البلاغة صارت مادة معقدة بالنسبة إلى طلاب الثانوي في قسم الدراسات الشرعية، يعدون البلاغة من المواد الثقيلة والصعبة واللي يعني كلها دش، مع أنه يمكن أن تكون أحب المواد إلى قلوب الطلاب. ثم نختم، ونسأل الله أن يحسن خاتمتنا خاتمتكم، بنختم هذه الدورة بالشعر، ونسأل الله أن يجعلها خاتمة حسنة. وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد. افتح المجال للأسئلة والاستفسارات. تفضل يا شيخ. تفضل، الله يعافيك. تفضل يا شيخ. تفضل، الله يعافيك. إذا في أسئلة مشايخ أو شيء تفضل. تفضل يا شيخ. معذرة، أنا بس لضيق المكان ما كتبتها. أنا قلت التابع هو مكانه هنا، فنقول تابع المرفوع مرفوع، تابع المنصوب منصوب، تابع المجرور مجرور، والتوابع 4. أنا عددتها على يدي ولم أكتبها. فنقول التوابع هي الصفة والعطف أو الاسم المعطوف والبدل والتوكيد. هذه مشتركة لا يمكن أن توضع مستقلة، لأنها تأتي مع المرفوعات. فنقول تابع المرفوع مرفوع، بمعنى أن صفة المرفوع مرفوعة، والاسم المعطوف على المرفوع مرفوع، وهكذا. فهذه التوابع مكانها هنا وهنا وهنا، تكرر في الجدول 3 مرات. تفضلوا يا أخوان اللي عنده سؤال. تفضل. والله للأسف الشديد يعني أنا لا أعلم كتابا يعني سار على هذه الطريقة، ولكن هناك كتب يعني ميسورة وسهلة، منها كتاب التطبيق النحوي لعبده الراجحي رحمه الله. هذا من الكتب النافعة. والآن أنت إذا عرفت المداخل بهذا الشكل تستطيع أن تقرأ وتعيد ترتيب المعلومات بهذا الشكل. أيضا كتابة النحو بهذه الطريقة هو من مشاريعي المؤجلة، يعني أسأل الله أن يأذن ويكتب وييسر. تفضل.
العلماء لهم في هذا رأيان في تعليق البسملة، فمنهم من علقها باسم ومنهم من علقها بفعل. فأما الذين قالوا إن الأصل في التعليق أن يكون بالأسماء فيقولون أصلها ابتدائي بسم الله الرحمن الرحيم. وأما الذين يرون أن الأصل في التعليق وهو الصواب يكون بالفعل ومشتقاته فيقدرون أبدأ بسم الله الرحمن الرحيم، وهذا هو الصواب، على أن ذكر هذا المذهب وذاك، ولكن فيما أرى الصواب هو المذهب الثاني أن تعليقه بالفعل أبدأ، لأنه الأولى بالتعليق، لأن تعليق الجار والمجرور طبعا، وهذا من أخطر على فكرة يا إخوان، هذه من المسائل الدقيقة والعميقة جدا، المسألة التي أشار إليها الأستاذ، وهي مسألة تعليق الجار والمجرور، هي مسألة دقيقة جدا. لذلك أنا سأضرب لكم مثال من أخطر المسائل يعني، وهذا يبين أثر هذا في العلم الشرعي. في قول الله تعالى: ما أنت بنعمة ربك بمجنون. بمجنون تتعلق بماذا؟ من المسائل الدقيقة جدا التي خاض فيها أهل العلم، فقالوا تتعلق بما. ما أنت بنعمة ربك بمجنون، ماذا؟ يقولون ما أنت مجنون بنعمة ربك. لذلك الباء، أقصد الباء في بنعمة ربك وليس في بمجنون، فيقولون أصلها ما أنت مجنون بنعمة ربك. ما الذي من نعمة ربه؟ هل هو الجنون؟ يقول ما أنت بنعمة ربك بمجنون. ما علاقة بنعمة ربك؟ أين تتعلق؟ ما الذي من نعمة الله؟ قالوا الذي من نعمة الله هو انتفاء الجنون، أليس كذلك؟ فقالوا أصل الآية ما أنت مجنون، هذا أصل الآية، ولا تبديل على كلام الله تعالى، ما أنت مجنون، وهذا الانتفاء بنعمة ربك. لذلك قالوا نعلق بنعمة بحرف النفي حتى يستقيم المعنى، لأنه لا يمكن تعليقها بغير ذلك. وفي كتاب مغني اللبيب عقد باب سماه باب تعلق الظرف والجار والمجرور، وذكر كثيرا من هذه المسائل الدقيقة في خطورة تعليق الظرف والجار والمجرور. بل إن من قرأ تفسير ابن عطية سيجد أن السبب الرئيس عنده في تعدد معنى الآية القرآنية، تعدد تفسيرها عند المشايخ، يعني قال ابن كثير كذا وقال فلان كذا وقال فلان كذا وقال فلان كذا، يعود إلى أمور من أهمها هو أن يكون للجار والمجرور والظرف أكثر من متعلق، يعني يصح أن يتعلق بكذا ويصح أن يتعلق بكذا ويصح أن يتعلق بكذا، فيصبح عندنا 3 معاني. والأمر الثاني عود الضمير، من المقصود بالضمير؟ هل المقصود كذا أو كذا أو كذا؟ ولم أرى في المفسرين من ركز على هذه المسألة مثل ابن عطية في تفسيره، يعني ركز على هذه المسألة وأوفاها حقها. في أسئلة أخرى يا إخوان؟ تفضل يا شيخ. الحقيقة يعني أدوات النصب فيها خلاف كبير بين أهل الكوفة وأهل البصرة، والحقيقة هذه المسائل الخلافية يجب أن يعاد فيها إلى أصلها، لذلك أن يحرر أصل الخلاف ومنشأ الخلاف، وهذا العمل لا يطيقه إلا أهل الأصول، يعني ما تحرير المذهب في هذا. فأهل البصرة يختصرون الأدوات الناصبة في 4 لا غير، فيقولون أن ولن وكي وإذا بشرطين فقط. أهل الكوفة يزيدون عليها 10. طيب ما الفرق بين المذهب البصري والمذهب الكوفي؟ ما أصل محل الخلاف؟ لماذا اختلفوا؟ هذا سؤال يجب على طالب العلم أن يسأل نفسه. لماذا اختلف العلماء في هذه المسألة؟ اختلف العلماء في هذه المسألة لسبب منهجي، وهو أن أهل البصرة يسعون إلى طرد القواعد. خلاص احنا قلنا أن اللام حرف جر، اللام حرف جر انتهى، اللام حرف جر. طيب حين تأتي اللام هذه اللي سميناها حرف جر وبعدها فعل، كيف تكون حرف جر وبعدها فعل؟ وأمرت لأسلم لرب العالمين، هكذا لأسلم، اللام حرف جر عند أهل البصرة. يعني ناس جاء بعدها فعل قال هي حرف جر. طيب وين الاسم المجرور؟ قال فيه أن مضمرة بعد اللام.
والأصل أمرت لأن أسلم، أي أمرت للإسلام، يعني الاتجاه للإسلام. لذلك الفارق الذي أدى إلى الاختلاف في هذه الأدوات، سواء الفاء أو لام التوكيد أو لام الجحود أو غيرها، هو أن أهل البصرة إذا قالوا كلمة ما عندهم تتعدد، ما يجي يقول لك واللام تكون حرف جر، اللام المكسورة هذه التي كذا اللي للتعليل، تكون حرف جر إذا دخلت على اسم، وتكون حرف نصب إذا دخلت على فعل، وتكون لا هي حرف جر. لكن أهل الكوفة يقولون لا، إذا دخلت على الاسم حرف جر، وإذا دخلت على الفعل حرف نصب. فمن هنا جاء التعدد. قس على ذلك الفاء مثلا، يا ليتني كنت معهم فأفوز، الفاء عندهم حرف عطف، عند أهل البصرة حرف عطف حرف عطف، وتأتي للسببية تأتي للسببية عطف، انتهى. طيب ليش نصب الفعل؟ قالوا لم ننصب بها، وإنما نصب بأن المضمرة بعدها. أهل الكوفة لا، أخذوا يعني بشيء من مذهب الظاهرية، فقالوا لا، احنا ما له داعي نقدر وكذا، نحن نقول الفاء قد تكون حرف عطف وقد تكون حرف نصب، تنصب الفعل المضارع. ما الأفضل؟ الأفضل من الناحية الأصولية الخالصة مذهب أهل البصرة، لأن طرد القواعد خير من تشقيقها، يعني أن تكون القاعدة واحدة، بالإضافة إلى شيء آخر، وهو أن السماع يعضدهم، لأن ظهرت في بعض المواضع، أظهرها العربي في بعض المواضع، على ذكر يا ليتني كنت معهم فأفوز فوزا عظيما. من أكبر قصص النفاق في التاريخ، النفاق يعني في التاريخ، أن الحجاج بن يوسف الثقفي طبعا يعني كان يعبد بني أمية، لأنهم رفعوه يعني من معلم صبيان إلى أمير، أطلقوا يده في الناس. ثم لما احتاجوا والي في اليمن قال عندي أخويا محمد، قالوا حطوه في اليمن، فكان يجامل بني أمية مجاملات أحيانا تخرج الحقيقة عن المعقول. فمن الأشياء التي ذكرها ابن كثير وغيره أنها أرسل، كان له حامل بريد، فحامل البريد راح للخليفة ورجع، فيسأله الحجاج يقول كيف حال أمير المؤمنين؟ قال والله كان تعبان مزكم، عطس، وحين جالسين يمكن 10 مرات، وكل ما عطس قال الحمد لله، ونجي نقول يرحمك الله ويقول يهديكم الله. فكتب له برقية قال وقد بلغنا أن أمير المؤمنين مريض، وأنه عطس في جلسة واحدة 10 مرات، وأنه حمد الله فشمته الحاضرون فرد عليهم فليتني كنت معهم فأفوز فوزا عظيما. هذه من عجائب المجاملات، من عجائب مجاملات الحجاج يعني. تفضل يا شيخ. نحن ندرس النحو على أي مذهب، البصريين ولا الكوفيين؟ الحقيقة أن المذهب الذي يدرس مذهب ملفق من الآراء البصرية والآراء الكوفية وفرائد ابن مالك، لأن لابن مالك بعض الآراء المفردة التي استنبطها يعني من بعض المسائل، طبعا طغى على العالم الإسلامي، وكتب الله يعني لنحو ابن هشام القبول يعني، فأصبح يدرس أوضح المسالك في معظم الجامعات، أو قطر الندى وبل الصدى، أو شرح شذور الذهب وكذا. على كل حال الذي انتشر في العالم العربي هو نحو ابن مالك، يعني هي اختيارات ابن مالك، سواء يعني نجد الناس يشرحونها إما شرح ابن عقيل وإما على أوضح المسالك، ولكن الذي يعني غالب ما يدرس هو المذهب البصري. وهناك بعض الأشياء المشهورة جدا ليست البصريين، كان نقول مرفوع وعلامة رفعه الواو، أو علامة رفعه الألف، علامة نصبه الألف، أو علامة جره الياء، هذه من فرائد ابن مالك، وأصلها في المذهب الكوفي. يعني غالب الآن ما يدرس في العالم الإسلامي على البصري؟ لا، نقول الذي يدرس في العالم الإسلامي اختيارات ابن مالك، واختيارات ابن مالك معظمها بصرية، وله اختيارات كوفية قليلة، وله فرائد تسمى فرائد ابن مالك، وهي الآراء التي يعني رآها وجمعها من عدة مذاهب وهكذا. نعم، تفضل يا شيخ علي. معاني الحروف، الحقيقة معاني الحروف من أخطر الأبواب، لذلك اشترك في دراستها أهل اللغة وأهل الفقه. لذلك في كتب الفقه تجد باب في حروف المعاني يدرسونها، وهناك رسائل علمية يقول لك أثر حروف المعاني في الحكم الشرعي.
وأشهر الأمثلة على ذلك الباء، يعني في قول الله تعالى فامسحوا برؤوسكم، كانت سببا في اختلاف المذاهب، يعني هل الباء حرف للإلصاق؟ فمن أخذ بهذا قال يعني مجرد أن تلصق يدك برأسك خلاص تم المسح، ومنهم من رآها للتعميم فقال لا بد من تعميم الرأس كاملا وهكذا. فالحديث عن حروف المعاني يعني ما كتب فيها كثير، ولكن الحقيقة أن ابن هشام طبعا فيه الجنى الداني في حروف المعاني، وهناك رصف المباني في حروف المعاني، وهناك معاني الحروف المنسوب للرماني، ولكن يغني عن هذه كلها يغني عنها كلها مغني اللبيب. الجزء الأول من مغني اللبيب هو في هذا، في حروف المعاني، مغني اللبيب لابن هشام. تفضل يا شيخ. يعني الآن نبغى نعرف درجات تعلم النحو. الدرجة الأولى التعلم على رأي الإمام مالك، بعدين لا، بالنسبة لهذا زميلكم يسأل سؤال مهم، وهو يسأل يقول بالنسبة إلى خلافيات النحو أين مكانها من هذا؟ أليس كذلك؟ يعني هي تدرس في، أنا قلت أنه يبدأ بدراسة هذا يعني ويتوسع فيه. في مرحلة من مراحله نبدأ في ذكر الآراء في المسألة الواحدة. ففي مرحلة من مراحله حين نصل إلى مسألة مثلا المرفوع، نقول أن أهل البصرة لا يرون علامة غير الضمة، علامة الرفع هي الضمة ضربة لازب، وهذا يتناسب مع الكلام الذي قلناه أنهم يحبون دائما طرد ماذا؟ القواعد. خلاص علامة الرفع الضمة. طيب وين علامة الرفع في أبوك وأباك وأبيك؟ قال لك مقدرة على الواو، ما له داعي تلخبطهم وتقول يرفع بالضمة في مكان ويرفع بالواو في مكان ويرفع بالألف في مكان. خلاص مرفوع بالضمة، أي كلمة مرفوعة بالضمة. إذا الضمة ظاهرة قل مرفوع بالضمة الظاهرة، وإذا هي مقدرة قل مرفوع بالضمة المقدرة. والحقيقة أن من ناحية تحقيق المقاصد مذهب أهل البصرة أسهل وأيسر، لأنه لا يتعلق بقولك وهو مرفوع بالضم بالواو نيابة عن الضمة لأنه من الأسماء الستة. الحقيقة أنه لا يتعلق بها كبير فائدة، وهذا المذهب يعني هو من المختارات ابن مالك التي عممت، أن أصبحنا نقول أن هناك علامة فرعية وعلامة أصلية، وشقي الطلاب أنه أيضا النصب نقول علامة النصب الفتحة. عند البصريين ليس هناك علامة نصب إلا الفتح لا غير. لكن نأتي على اختيارات ابن مالك المبنية على بعض مذاهب الكوفيين وبعض أقوال الأخفش، يعني الثانية والثالثة لأنها متعدد الأقوال، قال تكون علامة النصب الفتحة، هذه أصلية. وعندنا علامات فرعية، ينصب بالياء، ينصب بالألف، ينصب بالكسرة، وكذلك الجر. يعني الدرجة الأولى اختيارات الدرجة الأولى لا مانع أن تدرس على مذهب واحد، سواء كانت اختيارات ابن مالك أو غيره، ولكن اختيارات ابن مالك لعمومها وشهرتها. ثم بعد ذلك في مرحلة من المراحل نبدأ تدريس خلافيات النحو، بحيث أن نذكر الآراء المتعددة. ثم بعد ذلك نأتي إلى مرحلة الترجيح، يعني طيب أنت عندك آراء متعددة كيف ترجح؟ وهذه مرحلة من مراحل العلم، يعني كيف ترجح رأي على رأي، وهذه مضبوطة في علم اسمه علم الجدل النحوي، يعني كيف ترجح رأي على رأي. فيقول لك مثلا أن الدليل العقلي لا يجوز قبوله في مقابل الدليل النصي، يعني في سماعنا على العرب، وهكذا. في أسئلة أخرى أخوان؟ تفضل. النحو ينقسم إلى قسمين: مسلمات كما في الدين، محكم ومتشابه. فالنحو فيه محكم وفيه متشابه، ما تجد أحد يخالف في أن الفاعل مرفوع، ما أبدا. لذلك لا تجد سيبويه يقول والدليل على أن الفاعل مرفوع قوله تعالى وقال، هذا لك الفاعل مرفوع ولا يسوق الدليل أساسا. فالنحو ينقسم إلى قسمين: محكمات ومتشابهات. الخلاف وقع في متشابه النحو. مثل ماذا؟ كيف؟ أيوه، يعني المحكم قد يكون 60%، والخلاف وقع في الفروع بعد ذلك. مثل ماذا؟ اتفقوا على أن المبتدأ مرفوع، تمام، لكن اختلفوا قالوا ما الذي رفعه؟ ما الذي رفعه؟ دخلنا الآن في مسألة جدلية، ما الذي رفعه؟ واحد من العلماء يقول والله هو رفع بمعنى الابتداء، لأنه في الابتداء رفع. يجي الثاني يقول لا يا أخي ما رفع لأنه في الابتداء، ما هي مسألة مقنعة.
جاء الفراء قال لا، أنا أشوف أن المبتدأ رفع الخبر والخبر رفع المبتدأ، ترافع. فوقع الآن الخلاف وقع في مسألة فلسفية، في مسألة فلسفية، لكن النتيجة الأخيرة اللي هو رفع المبتدأ متفق عليها، متفق عليه. أحيانا يحصل الخلاف لتنازع، لأن الكلمة يتنازعها شيئان، فأنا أراها مع هذا الفريق وأنت تراها مع هذا الفريق. مثل ماذا؟ مثل نعمة. نعمة أهل البصرة يرونها فعلا، وأهل الكوفة يرونها اسما. فهنا وقع الخلاف، لأن نعمة يعني فيها بعض صفات الأسماء وفيها بعض صفات الأفعال، وأهل الكوفة يتعلقون بالظاهر، فقالوا إنه روي عن أحد العرب في الجاهلية بشر بأنثى، فقال والله ما هي بنعم الولد. قالوا دخل عليها حرف الجر، إذن هي اسم، إذن هي اسم. فأهل البصرة يقولون لا، ولكن هذا لا يستقيم، وبدأوا يدخلون في مرحلة التأويل، لأنه لا بد أن أؤول هذا القول حتى أخرجه ويستقيم كلامي. فالخلاف وقع في مثل هذه الأمور المتشابهة. يعني كيف الآن؟ كيف كلمة كيف هناك من جعلها حرف، هناك من جعلها اسم، ليس هناك من جعلها فعل، وهناك من جعلها حرف، وهكذا. فالخلافيات وقعت في مثل هذه الأمور التي تدخل في متشابه النحو. هذه المسائل الخلافية رصدت وهي موجودة، والخلاف قائم بين سيبويه وبين الكسائي. يعني بل إن مسائل الخلافية في النحو كانت تعقد لها المجالس في مجالس الخلفاء، ومن أشهر تلك المسائل المسألة الزنبورية، تعرفونها مسألة الزنبورية. يعني اختلف سيبويه والكسائي. طبعا سيبويه يعني كان يشعر أن أهل الكوفة، يعني لكون الكوفة عاصمة سياسية، أنهم أصحاب حظوة عند السلطان، وهذا صحيح. فقيل له، أشار عليه قالوا لو رحت يعني نازعت علماء أهل الكوفة أمام السلاطين لعلك يعني تحظى بشيء من كذا. فذهب وقابل الكسائي، فقال له تسأل ما سأل، اسأل. قال هل تقول العرب كنت أظن أن العقرب أشد لدغا من الزنبور فإذا هو هي أم فإذا هو إياها؟ فقال سيبويه العرب تقول فإذا هو هي. قال الكسائي العرب تقول فإذا هو هي وتقول فإذا هو إياها. اختلفوا. قال للخليفة طيب اختلفتم الآن، وأنت شيخ البصريين وأنت شيخ الكوفيين، من بيحكم بينكم؟ قالوا الأعراب، هذا اللي في السوق. جيب الأعراب من السوق وسألهم. جابوا الأعراب قالوا نقول فإذا هو هي وإذا هو إياها. ما الفارق بين الرجلين؟ الحقيقة أن الكسائي يأخذ بكل الأقوال، أما سيبويه فهو يأخذ بالأكثر. لذلك حين قال العرب تقول يقصد أن أكثر ما تقوله العرب هو هذا، والحقيقة أن القرآن مع سيبويه. فإذا هي حية ولا حية؟ فإذا هي بيضاء ولا بيضاء؟ فإذا هي بيضاء. ولذلك سيبويه كان يحكم على الأكثر، لأن هذا مذهب أشياخه. فشيخه أبو عمرو بن العلاء سئل هذا السؤال، قالوا أنت تختار من اللغة وتقول هذا هو النحو، فماذا تقول فيما خالفك؟ قالوا سميه لغات، وأنا حكمت على الأكثر والباقي لغات. فسيبويه ربي على هذا الأصل الذي وضعه الخليل وأبو عمرو بن العلاء، وهو أن تبنى الأحكام على أكثر ما تقولها العرب لا على كل ما تقولها العرب، لأنه لا يمكن أن يوضع نظام بأخذ جميع الأقوال. لذلك لو أردنا أن نطرح أي مسألة الآن عليكم يندر الاتفاق، يندر الاتفاق. طيب كيف أضع قاعدة؟ لو تشاورنا الآن قلنا إيش رأيكم في درس بكرة، إيش يكون كذا، أنت لا تستطيع أن تضع قاعدة وتصل إلى رأي إلا أن تأخذ برأي الأغلبية الأكثر. فالمذهب البصري كان يعمل على هذا، المذهب الكوفي كان يرى استيعاب يعني جميع الأقوال. تفضل الشيخ. تكلمتنا عن الضمير بالأسماء. نعم. والحقيقة الضمائر حديثها طريف. المراد بالضمير، الضمير هو ما تضمر داخله الأشياء. لذلك يقول عندك ضمير ولا لا؟ لأن الضمير العواطف مضمرة في داخله.
لذلك المراد بالضمير، طبعا الضمير هم يقولون أعرف المعارف الله، أما بالنسبة إلى البشر والمخلوقات فأعرف المعارف والضمير، أعرف حتى من اسمك. المراد بالضمير هو الكلمة التي تضمر فيها الدلالة على متكلم أو مخاطب أو غائب. فأنا الآن الضمير الذي يدل علي هو كلمة أنا، وكلمة أنا أعرف من اسمي، لأن اسمي محمد، كم واحد يشاركني في هذا الاسم؟ كثر، لكن أنا لا يشاركني فيه أحد. لذلك يقولون الضمير، والضمير هو من أعظم أدوات الاقتصاد اللغوي في العربية. تخيلوا أني بتكلم عن 4، أقول حضر محمد وخالد وحسن وعلي، بعدين أبغى أقول أني رحبت بهم بس ما عندي هم هذه في اللغة، أقول رحبت بخالد ومحمد وحسن وعلي، ودخل خالد ومحمد وحسن وعلي، وجلست خالد ومحمد وحسن وعلي، وعشيت خالد وحسن وحمد، وذهب خالد وحسن ومحمد وعلي. فتخيلوا الضمائر والتثنية والجمع من أدوات الاقتصاد اللغوي. لذلك أنا أتكلم عنكم كلكم الآن بكلمة واحدة فأقول أنتم. فأنتم هذا سمي ضمير لأني أضمرت فيه الدلالة عليكم. فيمكن الضمائر هي من أدوات الاقتصاد اللغوي، يجب أن ينظر إليها. نعم، نعم، وهي مشكلة. وقضية عود الضمائر هذا حديثه طريف. فمن الحديث الطريفة في هذا أن محمد بن يوسف الثقفي ما صدق أنهم حطوه أمير على اليمن، فقال يا ولد أنا بتقرب لبني أمية وآمر بلعن علي بن أبي طالب على المنابر. نعم، وفعل هذا. فاستدعى إمام الجامع الكبير في صنعاء قال اسمع في خطبة اليوم تلعن علي بن أبي طالب والله أقطع رقبتك. لكنها طاح في رجال قال على ذا الخشب ولا يهمك. صعد الإمام المنبر ويوم خلص الخطبة قال أيها الناس اعلموا أن الأمير محمدا يشر عليه قد أمرني أن ألعن علي بن أبي طالب فلعنوه لعنه الله. قالوا لعنه الله، وطلع الأمير مبسوط يظن أنهم لعنوا علي بن أبي طالب. والضمير يعود عليه هو. ويقولون أن أحد العلماء، وهذه من عجائب علماء أهل السنة، يقولون وقع بين مجموعة من أهل من الرافضة، فقالوا والله لا نطلقك حتى تخبرنا من أقرب إلى رسول الله، علي أم أبي بكر؟ والأولى أولى بالخلافة يعني علي ولا أبو بكر؟ قال من بنته تحته. قالوا رح، لأنهم فهموها أنه من بنت الرسول تحته إذن هو علي، وهو يقصد من بنته تحت الرسول وهو أبو بكر. لذلك قال من بنته تحته. قالوا رح خلاص أنت على مذهبنا، وهو أراد مقصد آخر فبنى على نيته وفهموا على نيتهم. فالحديث عن الضمائر حديث يطول وهو حديث طريف، وأكتفي بهذا القدر. صلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد.